السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن لقاحين. اللقاح الأول اللقاح الصيني سينوفاك، واللقاح الثاني أسترازينكا. ده ثمرة التعاون ما بين جامعة أكسفورد وشركة أسترازينكا الإنجليزية. اللقاحين دول انتشروا في كثير من الدول نتيجة سببين مهمين. اولا اللقاحات دي بتتحفظ في درجة حرارة من 2 ل 8 درجات، وده ساعد في انتشار هذه اللقاحات خصوصا في الدول النامية في افريقيا وفي اسيا وفي امريكا الجنوبية. ايضا اللقاحين دول اولا الانجليزي الاسترازينكا دخل عندنا في الدول النامية بوجه عام نتيجة ثمرة تعاون صندوق كوفاكس مع الدول الفقيرة أو ذات الاقتصاد المنخفض، وبالتالي تم توزيع جرعات بالملايين من لقاح أسترازينكا على الكثير من الدول في أفريقيا وفي آسيا وفي أمريكا الجنوبية. طيب، بالنسبة للقاح الصيني أو للقاح الإنجليزي، الاثنين نجحوا في الاختبارات الأولية اللي هي الاختبارات على الحيوانات، وتم تحديد الجرعة المناسبة وتم تحديد درجة الأمان. بعد كده دخلوا في التجارب على التجارب السريرية الإكلينيكية، ونجحوا في المرحلة الأولى اللي هي أقل من 100 شخص. وبعد كده نجحوا في التجربة الثانية اللي هي من 100 شخص ل 1000 شخص. بالنسبة لأسترازينكا نجح في التجربة الثالثة ما بين 1000 شخص و10000 شخص، وتم التصريح له بالاستخدام الطارئ. أما بالنسبة للسينوفاك فتم تجربته في العديد من الدول منها تركيا، ولكن العالم فوجئ بأن تم إعطاء اللقاح ولم تتوفر بيانات واضحة عن المرحلة الثالثة، وده أدى إلى تشكيك الأوروبيين في نتائج اللقاح بتاع سينوفاك، وأدى هذا الموضوع لعدم اعتراف الأوروبيين والأمريكان بنتائج سينوفاك. لكن بعد كده هو سينوفاك انتشر في العديد من الدول، ووافقت عليه منظمة الصحة العالمية وادته التصريح الطارئ، وبالتالي تم توزيعه في عشرات الدول، وتم التصريح أيضا له بالتصنيع في كثير من الدول، تصل لأكثر من 16 دولة بتصنع دلوقتي سينوفاك. بالنسبة لفاعلية أسترازينكا فبتصل إلى 63% ضد فيروس كورونا ذات الأعراض، وممكن تصل إلى حوالي 100% ضد فيروس كورونا الشديد أو اللي يحتاج مستشفى. بالنسبة للسينوفاك تصل الحماية ل 51%، وفي نفس الوقت بتصل الحماية لأكثر من 90% أو 100% في الحالات الشديدة أو اللي تحتاج مستشفى. نلاحظ ان الاثنين سواء كان سينوفاك الصيني او استرازينكا الانجليزي ايضا بيحمونا من متحور دلتا، بس بنسبة اقل من النسبة العادية بتاعت فيروس كورونا الاصلي، لكن ما بيحموناش 100% من العدوى. يعني ممكن الناس اللي هي خدت التطعيم ممكن يحصل لهم عدوى من فيروس كورونا، وبالتالي احنا بننصحهم بان هم يلبسوا الكمامات ايضا، وان هم يلتزموا بالتباعد الاجتماعي وغسيل الايدي والبعد عن الازدحام. طيب، مين اللي نديله لقاح سينوفارم ومين اللي نديله استرازينكا؟ بالنسبة للقاح سينوفارم هو ممنوع لأقل من 18 سنة، ولا ينصح بإعطائه لو حصل حساسية شديدة في الجرعة الأولى، لا ينصح بإعطائه في الجرعة الثانية. أيضا بالنسبة للناس اللي فوق 60 سنة ننصح بإعطائهم هذا اللقاح ولكن تحت رعاية طبية. أيضا حالات ال HIV ننصح بإعطائهم هذا اللقاح
لكن تحت رعاية طبية، لكن ممكن اعطائه للناس اللي عندها ضغط او سكر او امراض مزمنة. بالنسبة للحوامل او اللي بيرضعوا لا ينصح باعطائهم هذا اللقاح، ولكن بالنسبة للسيدات اللي هم بيشتغلوا في مراكز صحية او السيدات اللي عندهم امراض مزمنة، فبننصح بان احنا نديهم هذا اللقاح على اساس ان احنا نحميهم من خطر العدوى. طيب بالنسبة لاسترازينكا، استرازينكا آمن بالنسبة لحالات الأمراض المزمنة زي السمنة، زي الضغط، زي السكر، زي الأمراض العصبية، زي أمراض الأوعية الدموية، زي الحالات المزمنة في الكبد أو في الكلى أو في الرئة. أيضا لا ينصح بإعطائه في أقل الحالات اللي هي أقل من 18 سنة، ولا ينصح بإعطائه للحالات اللي هي حصل فيها حساسية شديدة من مكونات اللقاح. بالنسبة لأسترازينكا أو اللقاح الصيني، الاثنين بيتاخدوا في جرعتين، نص سنتي عضل ما بين الجرعة الأولى والجرعة الثانية في اللقاح الصيني سينوفاك حوالي 3 أسابيع. أما بالنسبة ما بين الجرعة الأولى والجرعة الثانية بالنسبة للإنجليزي أسترازينكا ف3 شهور. طيب بالنسبة للمضاعفات والآثار الجانبية، بالنسبة للآثار الجانبية بتاعة اللقاح الصيني أو اللقاح الإنجليزي تعتبر بسيطة إلى حد ما. بيحصل شوية احمرار في مكان أخذ الحقنة أو تورم، أو بيحصل نوع من أنواع الألم. في بعض الأحيان بيحصل ارتفاع في درجة الحرارة، بيحصل صداع شديد، بيحصل آلام في العضلات أو في المفاصل، آلام في البطن، إسهال، قيء، غثيان، سواء في اللقاح ده أو اللقاح ده. ولكن هذه الأعراض بتزول إما من نفسها أو لما ناخد أقراص باراسيتامول. طيب بالنسبة للقاحات دهيت، بالنسبة للمضاعفات الخطيرة بالنسبة لسينوفاك لم يتم الإعلان عن أي مضاعفات، وهذا يؤخذ في الاعتبار بالنسبة لأن هو معظم الدول اللي خدته دول نامية. فبرضك ده من ضمن اللي خلى الأوروبيين والأمريكان يدعوا ويقولوا نتيجة ضعف رصد المضاعفات بالنسبة لسينوفاك، وبالتالي هم مش معترفين بسينوفاك كلقاح، وبالتالي لا يسمح بالسفر لهذه الدول اللي هم الناس اللي هي واخدة لقاح سينوفاك. بينما أسترازينكا بيتم رصد كل المضاعفات اللي بتحصل منه، وتم رصد فعلا ان في مضاعفات حصلت، ولكن نسبتها قليلة جدا جدا جدا، زي التجلطات الدموية، ودي بتحصل في السيدات ما بين سن 30 ل 50 سنة، ودي حوالي 4 تقريبا في المليون، نسبة قليلة، وبيحصل معاهم نقص في الصفائح الدموية. وبالتالي فالهيئات الصحية بتنصح أي حد جاله أعراض زي صداع شديد أو زي دوخة وغياب عن الوعي أو تشنجات، أو يحصل له خفقان في القلب أو ضيق في النفس أو بقع دموية تحت الجلد، إن هو يسارع على طول بإن هو أو تورم في الساق، يسارع على طول بإن هو يروح أقرب مركز صحي للكشف عليه. أيضا في بعض الحالات ظهرت مرض اسمه ارتشاح دموي، كابيلاري ليكي سندروم، ارتشاح من بعض الأوعية الدموية، وده أدى لهبوط في ضغط الدم، ولكن دي حالات نادرة. أيضا في بعض الحالات ظهر مرض عصبي اسمه جيلان باريه من أسترازينكا، وده بيؤدي إلى شلل في الأعصاب، وبيؤدي إلى ضعف في العضلات، وفي بعض الأحيان بيؤدي إلى عدم التحكم في التبول أو في التبرز، وعدم القدرة على البلع، وطبعا دي حالات نادرة جدا جدا. في بعض الأحيان تم الإبلاغ عن تورم في الغدد الليمفاوية،
ايضا دي حالات نادرة جدا. طيب بالنسبة لتصنيع سينوفاك وتصنيع استرازينكا. بالنسبة للسينوفاك احنا اساسا بناخد فيروس كورونا نموته كيميائيا، وناخد اجزاء منه اللي هي القشرة الخارجية اللي بتحتوي على البروتين الشوكي، ونحقنها في جسم الانسان، فجسم الانسان يلاقي جسم غريب، وبالتالي الجهاز المناعة بتاعه يبتدي يهاجم هذا الجسم الغريب، وبالتالي بنحصل على أجسام مضادة ضد فيروس كورونا. أما بالنسبة للقاح أسترازينكا فإحنا بناخد فيروس أدينو فيروس، ده بيهاجم الشمبانزي وبيسبب له أعراض زي البرد. بالهندسة الوراثية بناخد الأجزاء بتاعة فيروس كورونا نحملها على الأدينو فيروس ده اللي هو بتاع الشمبانزي، وبعد كده نحقنهم في جسم الإنسان فيتعرف عليهم الجهاز المناعة، وبالتالي تتكون عندنا أجسام مضادة. هذه الأجسام المضادة تحمينا لو هاجمنا فيروس كورونا الأصلي. طيب بالنسبة في بعض التساؤلات، هل ينصح بإعطاء أسبرين أو أي مواد لمنع التجلط بالنسبة لأسترازينكا؟ لا، منظمة الصحة العالمية لا تنصح بهذا. طيب بالنسبة للسيدات الحوامل أو للسيدات اللي هم بالنسبة للسيدات الحوامل، هل ننصح بأن هم أساسا يأجلوا الحمل أو أن هم يعني يحصل إجهاض أو كده؟ لا، منظمة الصحة العالمية قالت اللي ياخد التطعيم سواء كان الصيني أو الإنجليزي تكمل الحمل عادي، مفيش أي مشكلة خالص. وأيضا لا ينصح بعدم اختبار، يعني لا ينصح بأن أنت تعمل اختبار حمل قبل ما تاخد سواء كان الصيني أو كان الإنجليزي. نلاحظ أن حتى في إنجلترا نفسها هم بيدوا لقاح فايزر للحوامل، لأن تم تجربته على حوالي 100,000 سيدة حامل في أمريكا، وبالتالي اعتبروه آمن بالنسبة للحوامل. بالنسبة للقاحين احنا بنعتبر ان السيدات الحوامل اللي هم معرضين لخطر العدوى ياخدوا سواء الصيني وياخدوا سواء الانجليزي، مفيش اي مشكلة بالنسبة للانجليزي او للصيني. طيب بالنسبة للقاحين تم انتشارهم في العديد من دول العالم، وحتى الآن احنا بنراقب اذا كان في اي مضاعفات جدت سواء كانت من سينوفاك او جدت من أسترازينكا. ولكن زي ما قلت لكم الاعراض بتاعت أسترازينكا تعتبر يعني مضاعفاتها تعتبر نادرة جدا جدا، يعني زي ما قلت لكم 4 أو 5 في المليون. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.